انت بقى حب الشباب اللي بتطلع من غير ميعاد واحنا داخلين على اي مناسبه مهمه؟ تتضايق ليه؟ انا مش مرض، انا مرحله. وانت ليه بتظهر فجاه كده؟ هل عشان انا مثلا نسيت اغسل وشي بره او اكلت حاجه غلط؟ مش عشان ما غسلتش وشك ولا عشان شوكولاته امبارح. طيب ما كانش ده السبب، مش فاهم يعني ايه السبب اللي بيخليك تطلع فجاه كده؟ لما الهرمونات تتحرك والغدد الدهنيه تتحمس والمسام تتسد انا بدخل الصوره. طب ايه رايك بقى انا افرقعك دلوقتي واعصرك عشان ما يبقاش لك اثر؟ تعصرني حلو، اسيب لك ندبه تفتكرني بيها سنين. يعني مش مجرد بقعه بسيطه كده، هو ايه اللي بيحصل جواكي بالظبط؟ مش بقعه وخلاص، ده دهون زياده، بكتيريا، التهاب، ثلاثه ماسكين في بعض وانت بتحاربهم بصابون. طب ايه اخطر حاجه ممكن نعملها وتسيب اثر طويل؟ اخطر حاجه مش شكلي اللي سبته ورايا لو اتعصرت غلط او اتساب من غير علاج. يعني ممكن اتعامل معاكي بسهوله واخلص منك؟ انا مش نهايه العالم، بس محتاج فهم مش عنف. انا ضيف تقيل، بس اللي يعرف يتعامل يمشيني من غير ما اسيب اثر. الشباب مش عدوك، بس تعاملك الغلط معاه ممكن يخلي اثره تدوم، ولما حب الشباب يزيد ساعتها دكتور الجلديه مش رفاهيه. وخلي بالك، الصبر والفهم والعلاج الصح دول اللي هيخلي بشرتك ترجع تاني احسن. بس كده، ما تنساش تعمل متابعه، اكتب في الكومنتات محتاجين نتكلم عن ايه المره الجايه.